شي سيكلا ما باينته الوضع. Bonsoir. ورحمة الله وبركاته. لوين بإذن الله فريموزي؟ لوين؟ صاروا معرقين 10 سيارات، 10، ما قدرت، قلبي لهف لا إلك ولا سيارتك. يا قبرني هالعيون. طولي بالك، ايه جلسي قعدتك بس هيك اذا امرتي. عرفتي كيف؟ لانه نحن بنص الشارع. لا تواخذنا. طب خلينا على اول الشارع. هي اوله ونصه واخره، ولا طولي بالك، لوين بدك تروحي لك يا فريموزي ان شاء الله؟ امشي. بتغار؟ لا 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 لا. بتغار؟ بتكركر انا. خلص والله الاخضر. شو الاخضر هذا؟ روح قلبي اتمرمغ على الحشيش انا. ايه دخيله السكلمة. ايه مقدم. لوين وصلك؟ قولي لي على السريع لوين وصلك؟ وين ما لك شو عم تليفيني؟ متحمم وطالع من البيت انا. لك لا، عم لحمس لك. لك شو تلحمسي لي؟ استغفر الله. بتغار؟ اعوذ بالله، لك خلص ما بقى. عن جد بغار من هاي الحركات، لا تعملي لي هيك. لك قيمي ايدك، طب ارجعي لورا والله كبيرة السيارة، ليكي لسه بيسع 5 قدامك. خلص رجعت لك، شو 5؟ انا لحالي بكفي، دخيله الاخضر. شو بتكفي؟ لشو بتكفي؟ دخيله الاخضر. لوك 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 لوك، شو بتلعبي جمباز؟ لا باليه. ايوه هذا قميصي من الباليه. عن جد؟ اخذني على الباليه. طب شو بال؟ طب شو باليه ما باليه؟ لك اجلسي اجلسي، لك اجلسي، لك اجلسي لهني، لك شوفي العالم كيف عم تطلع فينا فضحتينا. شوبة. انا زلمة معروف هون بين اهل التكاسي كلهم والعالم. والله شو اسمك؟ ابجانتي. دخيلو ابجانتي. لك والله بيلبق لك الاسم حلو. لك من شان لك ليك ليك ليك، هلا اكيد بدنا ناخذ لنا شي مخالفة خدش حياة ولا شي شغلة. لك بعدي لهني. لك فشر اللي بيقرب عليك، لك خلينا نتسبب شباب. لك شو نتسبب؟ انا بدي اروح اتسبب، خلصيني. اللي نص ساعة عم لف ما عم بعرف وين رايحة. وين ما بدك، ضايق خلقي، ضايق قلبي. انت وين جاي على بالك؟ انت وين بترتاح؟ لك انا ما برتاح غير عند امي ام النور فوق بالغرفة، بغرفة نومي على التخت. ايه بنطلع على غرفة نومك على التخت. لك شو؟ اعوذ بالله، شو غرفة نومي؟ غرفة نومي حد الله ما بيننا وبين الحرام. لك يا اختي صلي على الحبيب. اللهم صل على قومي لقلي.